السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتلقاكم la vidéo ديالي في احسن الاحوال. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. اليوم خديتكم الجوطيه ديال الماعن وراه حمقوني، عرفتي راه ما كرهتش نهز داكشي كامل ونجيبو معايا للدار، واخا مستعملين ولكن راهم ميعنات، راه تاخديهم بالعشق. ايوا هادشي اللي كاين، نتمنى يعجبكم الفيديو وشكرا لكم بزاف بزاف على الدعم ديالكم، شكرا بزاف بزاف على التفاعل ديالكم مع الفيديوهات الماضيين، شكرا لكم بزاف بزاف. ونخليكم مع الفيديو، ما نكثرش لكم في الهضرة، ومرحبا بكم. كنتمنى تشجعوني ب les likes، واللي ما اشتركش في القناة يشترك. مرحبا بكم. هادي ديرها قدره، تستعمليها قدره وكسكاس في نفس الوقت. زوين. دا فرن. ديال النحاس. خوه ولا ما تمشي، قال لي خوه درجال وقال جا عندنا من البلاد واش كان معاها ولا قالت لي قال خوه درجال قال لي جا عندو خوه. اش كتقلبي؟ يلا ان شاء الله ان شاء الله. زوينة. شوية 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 الوقت باغي، انا ما تخافش منه. صح. ان شاء الله وتشوفوا. الجوطيه فيها ما يدار، فيها ما يدار، اللي عنده الخاطر يقلب. معنات زوينين. كيحمقوني انا معنات. مالك تاخذوهم؟ مالك زوينين. قدرة كبيرة بالكسكس ديالها. هذه ما تجيش قد، شوفي هاي البنات جوج هذا الكحله الاخرى. هذه اللي برا؟ لا بغينا sac à dos صغيرة، هذا ما دير قريعه. لا ما عنديش ديال كلشي. ها هي المهم كيحمقوا دول القدام، عقلتو عليهم. فنين. كلشي زوين. واش فكرك ايام زمان؟ زوينة. شحال من حاجة، كلشي زوين. هذه ديال الريحة، هذه ديال الريحة. نشوفها ثقيلة ديال القهوة ياك. زوينة هذه ديال القهوة. اختي حمقاتها هذه، خداتها هذه ديال القهوة، العصاره ديال القهوة حمقاتها وخداتها. زوينة في الحقيقة، ثقيلة وزوينه. طيب فيها القهوة بالمهل مع ديك التقوليه وتنقصي ليها وتعصري فيها القهوة، يا سلام. شحال زوينة العصاره ديال القهوة، واعرة ب 120، ثقيلة. حمقاتني. عرفتي راه ثقيلة ثقيلة. لقيت لك شي حاجة الراجل قال لي هاد النوبة راه غندير البوق ونمشي لحدا دارها. قال لي دابا قدي عندك شي واحد اخر صافي هذاك وليد خدي. سير غندير لك واحد البوق كبير حطو لحدا مليح. سير غير في الروم ودير 10 درهم وغتسمعك ليا. عندنا les micros اللي بغيتيها كاين موجودة ديال العصاره، كلشي زوين. شتي عملت شي حاجة هذيك النهار خرجت ماش ما كيبانش هادشي. قلت لها كسرولات. قالت لي انا شوية غنجيب لك الشميشة. كيبانوا دابا ما كنعرفهاش مزيان. كبيرة زعما الكبيرة. قالت لي انا غندير شوية ماش كتسد، قلت لها راه كنسد مور دوك كيعبروا بهم واخا. شد مع هذا طلع هربون وخليها. انا راه نخليها ولكن زوين هادشي. بحال الطلاميس ودادو زين. هي اللي كتكون ناضيه. شوفوا انا ما كتلاني حتى حاجة. زوينة هادي ديالو. الله يسلمك. انا دابا واحد واحد كيقول لي دير هادشي كيحمق، ندير على الناس وندير غلط. كيعجبني هادشي القديم. هادو راه ثقالين، ثقالين بزاف. ماكينة الخياطة كيجيبوا لي السلعة صغيرة. انا غادي للشماليه عند 50 درهم ماكينة الخياطة كان غيصيفط واحد السلعة خفيفة، ديها معاك فين ما مشيتي، تهزيها معاك. كلشي غزال ما شاء الله. كيجي واخا غدا تغدي عندي ما ديك السلعة ما كملاتش، بقينا صيفط لي في مراكش تعطل، بقات سيمانه عاد جاوبني عاد بغاها. هادي كيطحنوا ما فيها بقاتش عاد هو كيتسنى قهوة بزار. يموت مات. ما تمليش هنايا تبقاي كنعرفو تبقاي غير تهزي وتشوفي. اللي ما شريت نزاه هي ديالنا. قال لي كيتسالو غنعطيو شحال ما شريت نزاه. صابو شي اخر كيفهم اللي ضربوه ما خدتو مع صاحبو مصروف وما عطاوش شي واحد. كلشي غزال. دخلنا المحل داخل دي تريا هادي ديال inox. عرفتي هادي ديال inox راه زوينة، سمعتي؟ هادي ديال inox زوينة احسن من الاخرى. عرف حد بولفان، عرف طرف لك ديال نتمنى الفيديو يكون عجبكم، وهنا غنسالي معكم الفيديو ديالي، وشكرا لكم بزاف على المشاهدة ومرحبا بكم. نتمنى ما تنساونيش في اللايك وتعطيوني رايكم، ومرحبا بكم مرة اخرى.